بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم البنات ومرحبا بكم معنا في la chaîne تاعنا La Cuisine Facile. اليوم ان شاء الله راح ندير معكم طمينه بالكاوكاو. راح نستعمل فيها الكاوكاو اللي درناه la fois passée مع بعضنا، اللي نقصنا له شوية le gras وفورناه باش تجينا شوية خفيفة. لهنا عندي 3 كيلات كاوكاو، حندير لهم كيله تاع سكر، سكر عادي حرش. لهنا عندي نص كيله حليب ونص كيلة خلطت بين الماورد والمزهر، bien sûr الماورد اصطناعي موش متوفر عندي ال naturel. لهنا عندي l'extrait d'amande اللي هو عطر اللوز، ونسحقو مغرف تاع زبده. Voilà، هذا واش نسحقو فيها. نبداو بسم الله. نديرو السكر، نضيفو ماورد ومزهر، قلنا نص كيله، نص كيلو حليب، ونضيفو الزبدة تاعنا. ولهنا نزيدو l'extrait d'amande قي زوج مغارف ماكله ولا. Voilà، خلصناه كيما هكا. دركا نحطو على النار ونقعدو نخلطوه حتى يدفى، يذوب السكر وتبدا الزبدة تاعنا تذوب ان شاء الله، ونضيفوا له الكاوكاو. كما راكم تشوفوا بدا الخليط تاعي يسخن، الزبدة هاي قريب تذوب. شي نبقاو نحركو bien حتى السكر تاعنا يذوب bien حتى هو. Voilà، كيما هكا ذابت الزبدة تاعي. لازم ما يغليش الخليط، قبل ما يغلي نضيف له الكاوكاو ونخليو النار toujours ذليله. ولهنا نستعملو les muscles تاعنا. لهنا نبقاو نخلطو حتى نتحصلو على une pâte اللي تتنحى من المرميطه، تعود تديكولا خلاص من المرميطه تاعنا. Voilà هكا نبقاو نخلطو. كيما راكم تشوفوا لهنا بدات تغلي. لهنا il faut faire très attention puisque هذا التبقبيق هذا او يحرق، تعود تطير. نقصوا النار خلاص وبقاو حركوه غير من بعيد كيما هكا. لازم تحاذروا bien. البنات jusque-là عندي ربع ساعة وانا نخلط. هذا وين تبان كلي بدات تعقد شوية، mais مازال كما قلت لكم لازم حتى تعود تتنحى من المرميطه. بقاو برك خلطوا، لا عندكم شكون يعاونكم. تراتحوا ديروا بداله parce que vraiment c'est fatigant هاد التدوار، sinon تلصق كيما هكا. كيما راكم تشوفوا البنات هاي بدات تشرب. Voilà، mais quand même نزيدو لها حتى تولي لنا كيما une pâte ماهيش شيحه خلاص باش من بعد ما تجيناش يابسة وماهيش كيما هكا. بس كيما هكا تبان لنا حكمت روحها، mais une fois تبرد نجيو نقصوها ما نقدروش. نسيت نقول لكم قبيل لازم مرميطه شوية ثقيلة باش ما تلصق لكمش. كنت تعود في حاجة تاع الومنيوم ولا في ساعة تلصق. كيما هكا. واش نقول لكم يا البنات، ال sport تاع الصح. Voilà نزيدو لها شوية. Voilà كيما هكا البنات. لهنا نقدروا نطفيو النار. شوفوا كيفاش حكمت روحها كيما هكا، بزايد عليها. دركا نخليوها تبرد شوية لهنا في المرميطه ونروحو نوجدو le plateau تاعنا. نجيبو un plateau كيما هكا. نسيت ما قلت لكمش نحتاجو sucre glace une bonne quantité. Voilà كيما هكا، ونفرشو sucre glace في البلاطو ولا في الصينية اللي حنستعملوها. نزيدو نديرو une couche vraiment مليحة باش من بعد الطمينه تاعنا تتنحى facilement. Voilà كيما هكا. نجيبو دركا الطمينه تاعنا. Voilà ودركا نبداو نعدلو. بسم الله نقرصوها سخونة، نمشيو معاها غير بالعقل. Voilà كيما هكا. دوكا نجيبو مغرف مادام هي سخونة نعدلو لها الوجه تاعها كيما هكا باش يرجع كامل lisse. الخشن كيما راكم تشوفوا خليوها واحد 2 سنتيمتر ولا قل شوية. Voilà كيما هكا. دركا نخليوها تبرد، من بعد نبهيوها بال sucre glace باش تبرد. شوفوا كل ما خليتوها طولت bien ليلة، اذا كانت une quantité اكثر من هكا حتى الليلتين باش تحكم روحها bien، باش من بعد كي نجيو نقصوها ما تعبناش وتجيب لنا حبات ملاح. انا دوكا كملتها، نخليها ان شاء الله تبرد. Une fois نزينها ونقصها نعاودو نشوفوها مع بعضنا ان شاء الله. وجدت طمينه الكاوكاو تاعي، ها هي كي قدامكم، خليتها حتى نحكمت روحها bien. من بعد زدت لها السكر من فوق كيما درنا على الاول في البلاطو بالصفايه، وسكرتها bien من فوق، قصيتها كيما راكم تشوفوا، جات ما شاء الله. Voilà ها هي كي جات هايلة، البنه ثاني بنينه. Bon ماهيش كيما طمينه اللوز mais والله غير مليحة حتى هي. جربوها البنات وان شاء الله تعجبكم. انا درك نخليكم على خير، والى الملتقى في وصفه واحدة اخرى باذن الله. سلام.